أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع الحكمة، معناها وفضلها. إخوة الإيمان، الحكمة فقه في الدين، وعلم نافع، وقول صائب، وعقل مسدد، وهي حسن تدبير. فالحكيم يجعل الأمور في نصابها، فيعرف قدر نفسها، فلا يرفعها فوق قدرها ولا ينزلها عن منزلها. قال تعالى: يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وأمتنا اليوم بحاجة إلى الحكمة حتى لا تفقد قوتها وتضيع مكاسبها. والنبي صلى الله عليه وسلم كان حكيما، وأعماله كلها كانت ملازمة للحكمة. كان النبي صلى الله عليه وسلم حكيما في أموره كلها. نقر رجل في صلاته فأمره أن يعيدها، وارتقى الحسين ظهره في الصلاة فتركه، ووقع صلح الحديبية، وأحل دم من هجا المسلمين، وقال: وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. فالحكمة لين في مكان اللين، وشدة في موضع الشدة. والنبي صلى الله عليه وسلم صبر على المنافقين، وحرص على وحدة الصف مع التحذير منهم وإبراز صفاتهم. والنبي صلى الله عليه وسلم كان حكيما في تعامله مع ذلك الشاب الذي جاء يستأذنه في الزنا، فلم يوبخه ولم ينهره، بل خاطب عقله وضميره حتى انصرف ذلك الشاب بحال غير التي قدم بها. والنبي صلى الله عليه وسلم كان حكيما في تحمل مشاق الدعوة في سبيل الله، وكان حكيما حينما واخى النبي صلى الله عليه وسلم تلك المواخاة بين المهاجرين والأنصار، وبدأ ببناء المساجد. والله عز وجل قد ذكر في كتابه حكمة
لقمان حينما خاطب ابنه في نصيحته في كلمة مشفقة فقال: يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك لمن عزم الأمور. موعظة جمعت أصول العلم وفروع الموعظة. إخوة الإيمان، وإننا نحتاج في حياتنا العامة إلى الحكمة، فمنها أن نقدم درء المفاسد على جلب المصالح، ونقدم المصالح العامة على المصالح الخاصة. وكذلك الحكمة هي الموعظة الحسنة لمن أقبل على النصيحة واعترف بالحق، والحكمة هي الجدال بالتي هي أحسن لمن عاند وطغى وتجبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ويفقد المرء مسار الحكمة حينما يسيطر عليه الهوى. قال الله تعالى: ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. ويغلب الجهل على الإنسان حينما يعيش منعزلا عن العلم وأهله فيفقد مسار الحكمة. ومن الحكمة العمل على وحدة الصف ولم شمل الأمة. ومن الحكمة التثبت والتأني عند ورود الإشاعات والأراجيف. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم
وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.